السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يعني نستعرض مع حضراتكم عجلة بوسيت. العجلة دي تبان زي ما حضراتكم شايفين كده عجلة عادية يعني تقليدية إلى حد ما، بإيد تحكم، يعني ما فيش فيها فكرة جديدة. ده اللي هوضحه مع حضراتكم النهاردة، إن العجلة دي فيها اوبشنز يعني محترمة جدا. أول حاجة هقدمها لكم فيها العجلة طبعا بكرسي وبيد تحكم من الخلف الى الامام، بقدر ان انا اوجه العجله يمين او شمال زي ما احنا شايفين. طيب العجله بتعمل صوت ونور زي ما احنا شايفين، حاجه برضو لطيفه، صوت هادي ما يبقاش مزعج. طيب ايه الاضافي؟ برضو في حاجات كتير كده في السوق، ما يعني ايه الاضافي اللي عندك؟ الاضافي اللي عندي طبعا غير انها معاها تلجة عشان الشمس، غير انها في حضانه امان، غير انها في حزام امان، غير انها في حمالة قدم زي دي بتتشال بتترفع كده بسهولة، تدوس على الزرار كده تترفع وبتنزل. ممكن نلمها كده خالص، ممكن نلمها زي ما انا لسه لاممها. دي كده اوبشن فيها. طب ايه الاوبشن الزيادة اللي عندك فيها؟ طيب ما كل ده متاح، غير كمان ان اليد، تعالى كده هنا، اليد بتنزل وبتطلع، ممكن اتحكم في مستوى الايد نفسه بالطول اللي انا عايزه، بالطول اللي انا محتاجه. طب ايه الاضافي برضو؟ ده كله احب اقول لكم ان مفيش اضافه. طب الاضافه فين بقى؟ ان الكرسي بيلف معايا 360 درجه، برضو مفيش اضافه. طب فين الاضافه؟ هقول لك كمان الجدون انا بتحكم في ان انا ممكن انزله كده. طب ايه يعني؟ ايه برضو استفدت ايه؟ هقول لك على اضافه افضل من ده كله. معانا هنا الكرسي بينام زي ما احنا شايفين كده، عشان لو الطفل صغير في السن ينام كده. طب اضافه كمان، دي بتخلي الطفل يبقى نايم نومه كامله زي ما احنا شايفين، وبرده بنتحكم في الاتجاه بتاع العجله يمين وشمال. فبالتالي بقت العجله بوسيت وعجله في نفس الوقت. بعد ما الطفل يكبر هقدر ان انا افك اليد، وهقدر ان انا افك الحضانه وافك الحزام وافك التنده والكلام ده كله بسهوله جدا، ونقدر ان احنا نتحكم فيها تحكم كامل جدا بالعجله. العجله موجوده معانا بلونين، اللون اللي مع حضراتكم في الفيديو، واللون الثاني اللي موجود امام حضراتكم اللون الابيض المميز. معانا الكميه بتاعتها للاسف مش كتيره، السعر لحد ما كويس جدا جدا بالنسبه للاوبشنز اللي فيها الكتيره. ان انت اشتريت عجله واشتريت بوسيت واشتريت كذا حاجه في نفس الوقت بنفس السعر، يعني هي يقال انها 4 في 1. ويمكن يعني انا شايف ان مميزاتها معانا كويسه جدا جدا. ويا رب ما اكونش طولت على حضراتكم، وكل يوم جديد مع ام ان تويز ان شاء الله.